السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نكملو في شابيتر نيميرو 2 ديال ليشونتيوناج. دونك هو تابع الموديل ديال ليشونتيوناج استيماسيون. دونك شفنا في هاد لو شابيتر نيميرو 2 شفنا لا بروميير بارتي لا ديستريبيسيون ديشونتيوناج دي مويان، فصلناها كاملة يعني مزيان بجميع الحالات ديالها بجميع لي ميثود ديالها. فنحاول ندير واحد التذكير باش هذاك التذكير نبنيو عليه يعني هاد البارتي الثانيه. فقلنا بانه كيكون عندنا واحد لا بوبيلاسيون اللي هي كبيره، كيكون عندنا واحد لا طاي اللي كبيره مثلا ان كتساوي 100، دونك كنرمزوا ليها بغروند ان كتساوي 100. فكناخذوا منه واحد لو بيجي ايشونتيون يعني صغر منا، كناخذوا مثلا 30 اليمون ولا 20 ولا شي حاجه بحال ما الشكل. دونك حنا كنكونوا عارفين يعني لي دوني ديال لا بوبيلاسيون كاملين، يعني كنكونوا عارفين لا موين لا فاريونس لي كارتيب وحتى لا بروبورسيون، يعني واحد النسبه ديال التحقق ديال واحد لا موداليتي، يعني واحد الصفه او لا واحد الحاجه اللي حنا اصلا كندرسوها يعني عند ديك لا بوبيلاسيون. دونك هي لا بروبورسيون دو رياليزاسيون ديالها. دونك بالنسبه لهذاك لي زيشونتيون اللي غادي ناخذو، ف كناخذو بزاف ديال لي زيشونتيون ماشي غير ايشونتيون واحد، وكنحاولوا نعرفوا يعني هادوك لي زيشونتيون واش الا خديناهم واش غنلقاو عندهم نفس لا موين نفس لي كارتيب نفس لا فاريونس. داكور. دونك حنا في لا بروميير بارتي راه فصلنا غير الحاله ديال لا موين. دونك شفنا بانه لا موين كتكون عندي يعني واحد ليسبيرونس حتى هي او دو اكس بار، عندها واحد لا فاريونس، عندها واحد لي كارتيب، وكنقدروا نتعاملوا معاه بوحدها. دونك راه كل فاريابل من هاد لي فاريابل هادو كنقدروا نتعاملوا معاه بوحدو، نقدروا نديروا الديستريبيسيون ديالو بوحدو. كاينه ديستريبيسيون ديال لي فاريونس، كاينه ديستريبيسيون ديال لي كارتيب، وكاينه لا ديستريبيسيون دي بروبورسيون هي اللي غادي نشوفوها في هاد لا بارتي الثانيه. دونك هاد الجوج هما اللي كيهمونا حنا اكثر، هما اللي كنحتاجوا ندرسوهم. دونك اليوم غادي نحاولوا يعني نديطايو لا ديستريبيسيون ديال لي بروبورسيون. فقلنا بانه لا بوبيلاسيون كتكون عندها واحد لا بروبورسيون اللي هي معروفه، يعني معروفه النسبه ديالها. فهذاك لي شونتيون اللي غادي ناخذوه حنايا غادي تكون عنده حتى هو واحد لا بروبورسيون اللي غادي تكون يعني ديفيرونت. فشنو غتساوي هذيك لا بروبورسيون؟ غنعطيوها واحد لا فورميل نحطوها عليها. دونك غادي تكون هي اف دو ان مقسومه على ان. دونك اف دو ان هي لو نومبر، يعني العدد ديال المرات اللي غادي تحقق لنا هذيك الصفه اللي كندرسوها. مثلا ناخذ مثال، فعندنا واحد لي شونتيون ديال 100 الف. مثلا هذوك ال 100 الف كيدخنوا يعني 2000، فخدينا واحد عرفنا بانه هذوك ال 100 الف مثلا 50% منهم 2000 يعني كيدخنوا. فخدينا واحد ليشونتيون ديال 30,000، فهذاك ليشونتيون خدينا فيه ان هي 30. دونك خاصنا نعرفوا شحال هو لو نومبر ديال لي زيليف اللي كيفين في هذاك ليشونتيون. فنقدروا نلقاوه 12، نقدروا نلقاوه 14، 10، 15، 20. دونك في هذه الحاله يعني بي با غتكون كتساوي مثلا هي 20 على، يعني العدد اللي لقيناه هو 20 على لو نومبر يعني ديال ليشونتيون اللي خدينا اللي هو 30. دونك بي با غتكون كتساوي في هذه الحاله يعني 0.66. دونك غتكون ديفيرونت على لا بروبورسيون ديال لا بوبيلاسيون. حنا ما كتهمناش شحال كتساوي هاد بيبا، حنا ما بغيناش نعرفوها، حنا بغينا يعني نيتيديوها بواحد لو كا جينيرال، يعني ندرسوها جينيرالمون. الوغ دونك هاد بيبا هادي غنعطيوها غير فورمين كتساوي يعني اف ان سور ان، وهاد لو فاريابل هذا اف ان حتى هو غيكون يعني غياخد دي فالور. دونك نقدروا نلقاو كيف ما قلنا 10، 20، 30، 40، 50، نقدروا نلقاو دوك 30 الف كاملين كيدخنوا. دونك ملي كيكون عندنا واحد شي حاجه اللي ممكن تاخد دي فالور اللي بزاف، فراه كنسميوه واحد لو فاريابل. دونك هنا ولا عندنا واحد لو فاريابل جديد. هاد لو فاريابل حتى هو كيف ما كنعرفوا على جميع لي فاريابل يعني اللي كيكون عندنا في الستاتيستيك. دونك هاد لا بروبورسيون هادي حتى هي غادي نديروا لها واحد لا ديستريبيسيون ديالها، وغتكون عندها ايشونت يعني غتكون عندها موين، فاريونس، ايكارت تيب، وكذلك تقدر تكون عندها واحد لا لوا اللي كتبعها. دونك غادي نشوفوا بانه ممكن اننا نحدوا لا لوا ديالها. دونك نفس داكشي اللي شفناه مع لا موين، يعني اللي شفناه في لي موين غادي تعاود يتكرر نفسه مع لي بروبورسيون، غير غادي يكونوا دي فورميل اللي هما جداد. الوغ فباش نعرفوا هاد لي فورميل هادو راه ساهلين حتى هما، خصنا نحفظوهم ونعقلوا عليهم بحال لي فورميل ديال لي موين. دونك ليسبيرونس ديال لا موين، لا فاريونس ديالها ولي كارتيب. فكذلك عندنا ليسبيرونس ديال بي بار، يعني لا بروبورسيون ديال ليشونتيون كتولي كتساوي او ماشي كتبقى كتساوي نفسها لا بروبورسيون ديال لا بوبيلاسيون. دونك نقدروا نستعملوها هي نفسها. بالنسبه لا فاريونس دو بي بار هي اللي كتغير، دونك كتساوي لنا
بي فوا كيو سور ان. شنا هي بي؟ هي هادي، و كيو هي واحد ناقص بي. دونك ديما ها هي كيو كتساوي واحد ناقص بي. و اخر حاجه كتكون عندنا ديما هي ليكار تيب، دونك غنسميوها سيغما دو بي بار. شنو كتساوي؟ ديما ليكار تيب كيساوي الغاسين ديال لا فاريونس، دونك غتساوي الغاسين ديال هادشي اللي عندي هنا بي فوا كيو سور ان. دونك هادو هما لي كاركتيرستيك ديال هاد الفاريابل جديد اللي سميناه بي بار. يعني باش نقدروا ندرسوا هادوك يعني لي فالور اللي غادي نلقاو ديال بي بار ونتعاملوا معاهم كوم ان فاريابل. فنفس الشيء هاد لو فاريابل هذا كيحتاج واحد لا لوا. دونك لا لوا الا كان واحد لو فاريابل كيتبع ان لوا كيسهل علينا التعامل معاه. فغنقدروا كذلك نديفينيو يعني لا لوا ديال هاد لو فاريابل هذا بي بار. دونك لا لوا دو بي بار عنده واحد لي كونديسيون. دونك نفس الشيء كيف ما شفنا هنايا عندنا كونديسيون. دونك حتى بي بار عندها دي كونديسيون باش نقدروا نحدوا لا لوا ديالها. فعندي 3 كونديسيون ساهلين. خاص يكون عندي ان يعني لا طاي ديال لي زيشونتيون تكون سيبيريور على 30، وكذلك يعني يكونوا عندي هاد لي كونديسيون كاملين ان فوا بي تكون سيبيريور على 5 و ان فوا كيو حتى هي تكون سيبيريور على 5. دونك هاد ثلاثه لي كونديسيون خاصهم يكونوا عندي كاملين ضروري، ماشي بحال هنايا قلنا يكون عندي غير وحده. دونك الا كانوا عندي هاد لي 3 كونديسيون فراه غنقول مباشره بان هاد بي بار هادي راه واحد لو فاريابل اللي كيتبع ان لوا نورمال. دونك كتولي كيتبع واحد لا لوا نورمال. فلا لوا نورمال كنحتاجو نعرفو لا موين فراه هي نفسها بي، وكنحتاجو ليكار تيب. ليكار تيب هو هذا، دونك هي غاسين دو بي كيو سور ان. دونك هكا كنكونوا حددنا يعني لا لوا ديال هاد بي بار. وإلا حددنا لا لوا ديالها راه كنقدروا نحسبوا لي يعني لي بروبابيليتي وداكشي الاخر بسهوله. الوغ باش نزيدو نفهمو كثر هاد لا ديستريبيسيون ديال لي بروبورسيون ناخدو واحد ليكزامبل اللي ساهل. عندنا هنا ان اكزرسيس كيقول لنا une étude statistique effectuée auprès des jeunes casablancais âgés entre 15 et 25 ans. Donc, l'étude a dit précise que 17% d'entre eux ne prennent pas l'autre, oh là, ne prennent pas de petit déjeuner. Alors, dans un échantillon de 250 jeunes casablancais, quelle est la probabilité de retrouver plus de 20% des individus qui ne petit déjeunent pas? Alors, كيفاش غنتعامل مع هاد الحالة دابا ديال الأسئلة أو هاد النوع ديال الأسئلة؟ فهنا عندي واحد لا ديستريبيسيون ديشونتيوناج دي بروبورسيون. دونك مطلوب مني انا يعني نكالكيلي واحد لا بروبابيليتي ديال واحد لا بروبورسيون تكون كديباسي شي واحد لا فالو، ماشي تكون يعني لا موين اللي كديباسي شي فالو. دونك كيفاش غنتعامل معاه؟ اول حاجه ديما كنحط لي دوني عندي ديال ليكزارسيس. دونك ديما كنحط هنايا بوبيلاسيون ايشونتيون. دونك كنستخرج من ليكزارسيس شنو هما لي دوني ديال البوبيلاسيون شنو هما لي دوني ديال ليشونتيون. دونك قال لي بالنسبه لهاد ليتيد دارت على لي جون كازابلانكي، دونك هما لا بوبيلاسيون كامله يعني انتر 15 و 25 ans هي لا بوبيلاسيون. دونك عطاتني بانه لا بروبورسيون ديال اللي كي برون لور ديجوني كتساوي 0.17. دونك ديما لا بروبورسيون راه كنحيدها البورسونتاج كتبقى لي 0.17. دونك هذه هي بي. كي اشنو كتساوي؟ دونك خصني نحددها حتى هي في هذه الحاله. كي كتساوي ديما واحد ناقص بي، دونك غتساوي واحد ناقص 0.17 بمعنى غتساوي 0.83. دونك هذه هي كي. الوغ نركز مزيان هنايا. دونك بي شنو قال لي عليهم؟ هما اللي نو برون با دو بتي دوجوني. دونك هادو 17% هما اللي نو برون با يعني لو بتي دوجوني ديالهم، ولكن هاد كي هادي راه العكس ديالهم. دونك تكون العكس، فهما اللي كي برين لور بتي دوجوني. داكوغ. دونك خصني نعرف نفرق ما بين بي و كي. اشنو نقصد بها في السؤال؟ حيت يعني لا كيسيون اللي غتجيني باش نكالكي لا بروبابيليتي اما ديال اللي كي ياخذوا البتي دوجوني ديالهم ولا اللي ما كياخذوش. دونك هنا عطاني هاد لي دوني هما ديال لا بوبيلاسيون. بالنسبه لي شونتيون قال لي بانه ان خديناه كتساوي 250. دونك عندي ان كتساوي 250 وهادو هما المعلومات اللي عطاني وهادو راهم كافيين باش نحدد هذاك السؤال اللي مطلوب مني. اول ايطاب غتكون عندي انا باش نبدا نخرج ليكزيرسيس خاصني نحط لي بارامتر ديال بي بار. دونك هنا هذه هي بي. دونك غتكون عندي هنا بي بار يعني لا بروبورسيون ديال هاد ليشونتيون. فقلنا بانه او دو بي بار شنو كتساوي؟ فهي كتساوي نفسها بي. في دو بي بار كتساوي ان فوا كيو سور ان،
و سيغما دو بي بار، دونك هذا غير نحط لي فورميل ديالهم ونكالكيليهم حتى هما، كتساوي غاسين بي كيو سور ان. الوغ دونك هنا فهادي راه كتساوي هي 0.17، في ديال بي بار غتساوي ليا 0.17 في 0.83 على ان اللي هي 250، و سيغما غتساوي ليا الغاسين ديال هادشي اللي غيخرج عندي هنايا. دونك غتكون عندي او دو بي بار يعني لا مويان ديالها ليسبيرونس ديالها كتساوي 0.17. لا فاريونس راه ما غاديش نحتاجها، ماشي ضروري نكالكيليها، كنحتاج لي كارت تيب. دونك لي كارت تيب ديال بي بار كتساوي 0.023. انا كالكيليتها مباشره هكا، حددت يعني لا مويان او لي كارت تيب. من بعد كيخصني نشوف واش عندي امكانيه ديال انه هاد بي بار تتبع واحد لا لوا نورمال. دونك عندي اول كونديسيون عندي هي ان سوبيريور ايكال 30، وعندي ان فوا بي شحال كتساوي. الوغ الا كالكيليت 0.17 يعني هي بي فوا ان اللي هي 250 كتعطيني 42.5. وكذلك نفس الشيء ان فوا كي كتساوي، دونك هذه سوبيريور ايكال 5، ان فوا كي كتساوي 207.5. دونك لي 3 كونديسيون راهم عندي ان سوبيريور 30، عندي ان فوا بي سوبيريور 5، وعندي ان فوا كي حتى هي سوبيريور 5. دونك عندي لي 3 كونديسيون. دونك غنقول بانه الوغ بي بار يعني سوي ان لوا نورمال دو بارامتر بي اي سيغما. دونك بي حسبناها هي 0.17، و سيغما هي هادي، دونك سيغما دو بي بار هي 0.023. دونك هكا حددت اشنا هي لا لوا ديال بي بار في هاد الحاله. عاد باش غادي نقدر نكالكيلي دابا جميع لي بروبابيليتي اللي تطلبوا مني. فانا قال لي كالكيلا بروبابيليتي كو هاد بي بار هادي تكون سوبيريور او ايغال 20%، يعني 0.2. ديما كنحيد ليها البورسونتاج. دونك بغينا لا بروبابيليتي كو بي بار يعني هاد لا بروبورسيون ديال ليشونتيون تكون سوبيريور ا 0.2. هكا كنتعامل معاها كوم يعني كيف ما شفنا في لا لوا نورمال. دونك اول حاجه ديما كان يعني في لا لوا نورمال كندير واحد لو شونجمون دو فاريابل. دونك شوف معايا مزيان. دونك غادي نكالكي لا بروبابيليتي كو بي بار، دونك كنحطها هنايا 0.2، كنحطها هنايا عندي هنايا اكبر من او تساوي. داكوغ كنقص منها لا موين، كنقصها من هنا ومن هنا. لا موين هي 0.17 هي هادي، كنقصها من هنا ومن هنا، وكنقسم على لي كارت تيب 0.023. 0.023 بجوج. هذا هو لو شونجمون دو فاريابل اللي خصني ندير. دونك غتعطيني واحد لو فاريابل، دونك غتولي عندي بي دو زد اولا ايكغيك اولا اللي سميتيه يكون سوبيريور او ايكال هاد لا فالور هادي نكالكيليها عطيني 1.30. دونك دابا ولات عندي زد خصها تكون سوبيريور او ايكال 30، تيل كو هاد زد هادي راه هي اللي كتساوي بي بار موان 0.17 سور 0.23. راه كتبع واحد لا لوا نورمال سونتري ريدويت دو بارامتر 0.1. هادشي راه ديجا شرحناه في لا لوا نورمال. الوغ دابا كيخصني نقلب على هاد لا فالور هادي في الطابلو. قبل ما نمشي نقلب عليها كنعرف بانه لا لوا نورمال سونتري ريدويت كنكالكيلي غير لي فالور اللي كتكون عندي فيهم انفيريور او ايكال. دونك هذا الرمز ديال اكبر من خصني نرجعو اصغر من. فباش نرجعو ساهله، دونك كتساوي لي هي واحد ناقص، دونك كندير واحد ناقص بي ديال زد انفيريور ايكال 1.3 بكل سهوله. دونك كنقلب الرمز وكندير واحد ناقص هذيك لا فالور. دونك دابا غنمشي نقلب على هذه في الطابلو، كنقلب على لا فالور ديال 1.30. ف 1.30 راه يعني عندي الفاصله هنا زيرو، دونك غناخذ غير 1.3 مباشره، غتكون هي 0.9032. دونك غادي ندير واحد ناقص 0.9032. غادي نكالكيليها من بعد غتعطيني 0.096. دونك هذه هي لا بروبابيليتي كو هذيك لا بروبورسيون ديال ليشونتيون تكون سوبيريور او ايكال 20%. نقدر نحولها بورسونتاج، نقدر نخليها بحال ما هكا. دونك راه غتساوي هي 9.68%. الوغ بقاتنا اخر بارتي في هاد لا ديستريبيسيون ديال لي بروبورسيون. نفس الشيء كيف ما شفنا عند لي موين عندنا واحد لانترفال داكسبتاسيون اللي سميناه اي ا 2 اكس بار. نفس الشيء حتى هنا عندنا واحد لانترفال داكسبتاسيون ديال بي بار. دونك بلا ما نعاود نشرحها، راه يعني هذيك بي بار كنحاولوا نعطيو واحد
الانترفال اللي غتكون يعني وسط هذاك الانترفال بواحد لا شونس، يعني ب50% ولا 90% دو شونس ولا 95% دو شونس. داكوغ. دونك غنعطي لا فورميل مباشرة ديالها بانه بي باغ غتكون ابارتي هاد الانترفال هذا. دونك بي موان اي ديال واحد ناقص الفا على جوج، نفس لا فورميل كتعاود اللي كتبدل هي هاد يعني مي كانت عندنا هنا غتولي بي، وهنا غتكون عندنا سيغما ديال بي باغ ماشي سيغما ديال اكس باغ. دونك هنا غتكون عندي اي ديال واحد ناقص الفا على جوج مضروبة في غاسين دو كي فوا يعني بي فوا كي سور ان. ولا بارتي التانية راه ديما بحالها كتعاود، وهنا كتولي زائد اي ديال واحد ناقص الفا على جوج مضروبة في غاسين ديال بي فوا كي سور ان. وبطبيعة الحال راه ملي كنحدو الانترفال كتكون عندنا واحد يعني واحد النسبة ديال لا شونس اللي غنسميوها ا ان موان الفا دو شونس. دونك الا فهمتي الطريقه ديال يعني في لا ديستريبيسيون دي موين غادي غتجيك ساهله، يعني غادي غير تابليكي مباشره. دونك غنعاودو نذكروا بها وناخذوا واحد ليكزيرسيس نفهموا به. الوغ عندنا ان اكزيرسيس قال لنا inutile d'un fichier de client d'après le fichier d'une grande entreprise de vente par correspondance. 75% des clients passent une commande par an. دونك هنا باينه مباشره يعني شنو هي يعني لا موداليتي ايتيدي او الصفه اللي درسناها هي يعني النوم يعني لا بروبورسيون ديال لي كوموند باغ عند واحد لو كليون او عند دي كليون. قالوا لنا des échantillons de 500 clients sélectionnés au hasard sont constitués pour effectuer des relances. Alors soit P bar la variable aléatoire qui est ou qui à chaque échantillon de taille 500 associé la proportion des clients de cet échantillon ayant passé une commande. هادشي اللي قايلين هنايا هو اللي شرحناه في الاول ديال الفيديو. دونك هذيك بي باغ هي لا فاريابل الياتوار اللي ا شاك ايشانتيون دو تاي ان كتكون عندها واحد لا فالور. لا كيسيون اللي عندنا ديتيرميني او دو بي باغ سيغما دو بي باغ. فالا فهمتي الطريقه كيفاش راه ما غاديش تبقى عندك فيها مشكل. ف او دو بي باغ كتساوي دونك خدينا واحد ليشانتيون ف او دو بي باغ غتساوي نفسها لا بروبورسيون ديال يعني لا بوبولاسيون اللي كانت هي 75%، يعني 0.75 الا حيدنا ليها البورسونتاج. داكور. سيغما دو بي باغ لا فاريونس دو بي باغ مباشره نحط لا فورميل كتساوي بي فوا كيو سور ان. الوغ بطبيعه الحال بالغاسين ف بي هي 0.75 كي هي واحد ناقص بي، يعني واحد ناقص 0.75 هي 0.25 على ان اللي هي قال لنا 500 و كنكالكيليها. الوغ كتساوي 0.019. دونك غناخدو تقريبا نقولو كتساوي 0.02 باش نحيدو لا فيرغول. الوغ هادي لا بروميير كيسيون. لا دوزيام كيسيون قال لي ديتيرميني لا لوا دو بي باغ. دونك نحدو لا لوا دو بي باغ كنمشي نتحقق من هادوك لي كونديسيون اللي قلنا لهم. دونك ان شحال كتساوي 500 سوبيريور ايكال 30 بي اولا ان بي كتساوي 0 اولا 0.75 في 500 راه مباشرة غتكون كبر من 5. ان فوا كيو كتساوي حتى هي 0.25 في 500 دونك حتى هي غتكون سوبيريور ايكال 5. راهم واضحين بلا ما نكالكيليهم. دونك غادي نقول بانه راه بي باغ كتبع واحد لا لوا نورمال دو بارامتر يعني لا موين ديالها هي 0.75 اي دو سيغما هي 0.02. دونك هادي هي لا لوا دو بي باغ. من بعد قال لي كالكولي لا probabilité que P bar supérieur égale à 76 et P bar ما بين 74 و 77%. باش نكالكولي P يعني لا probabilité que P bar تكون supérieur ou égale يعني 76% كنحيديها لو بورسونتاج يعني غتكون 0.76. داكور. نفس الشيء ملي كنبغي نخدم بلا لوا نورمال دونك عندي واحد لو فاريابل اللي كيتبع ان لوا نورمال كنعاود نذكر كندير لو شونجمون دو فاريابل دونك غتساوي ليا لا probabilité que P bar moins لا موين اللي هي 0.75 وكنقسمها على ليكارت تيب 0.02 تكون سوبيريور او ايكال 0.76. نفس الحاجه حتى هي كنقص منها 0.75 وكنقسمها على 0.02. دونك هادشي الا كالكوليتو غتعطيني بي دو زد واحد لو فاريابل زد غادي يكون سوبيريور او ايكال 0.5. نفس الشيء كنعاود نذكر عاوتاني الا عندك سوبيريور او ايكال ما كتقدرش تكالكليها مباشره فخاصك دير واحد
ناقص بي دو زد انفيريور إيكال 0.5. و دونك هادي باش نكالكيليها غادي نقلب عليها. دونك واحد ناقص بي ديال زد انفيريور إيكال 0.5 غادي نلقاها في الطابلو مباشرة، هي هادي. دونك هي 0.6915، هي هاد لا فالور هادي 0.6915. دونك غادي تساوي ليا 0.3085. نفس الشيء كذلك باش نكالكيلي بي دو بي بار compris entre 0,74 et 0,77. الوغ حتى هي بنفس الطريقه غادي نعاود ندير لو شونجمون دو فاريابل. دونك غتكون عندي بي بار موان 0,75 سير 0,02. نفس الشيء هنا 0.74 ناقص 0.75 ونقسمها على 0.02. هنا 0.77 ناقص 0.75 ونقسمها على 0.02. ونكالكيلي هاد لي دو فالور لا يكونوا عندي في الطرف، وهذا كيكون هو زد. الوغ غتكون عندي بي دو زد كومبري اونتر هادي غتعطيني ناقص 0.5 وهادي غتعطيني واحد. الوغ دونك ملي كان يكون عندي واحد الانترفال فما كنمشيش نكالكيليه مباشرة، كندير اف ديال واحد ناقص يعني الكبير ناقص اف ديال الصغير ناقص 0.5. عاود تاني كنعاود نذكر، الا عندك واحد لا فالور نيجاتيف بغيتي تكالكيليها في لا لوا نورمال ما كتقدرش، راه كدير واحد ناقص هذيك لا فالور. دونك هنا غتبقى عندي اف ديال واحد ناقص هادي غنرجعها واحد ناقص اف ديال 0.5 وهي بوزيتيف. دونك هنا غتولي عندي اف دو ان، نمشي نقلب عليهم في الطابلو. اف ديال واحد كتعطيني 0.8413 ناقص واحد زائد صفر ديال صفر اف ديال 0.5 اللي هي 0.6915. دونك هادشي كنكالكيليه مباشرة باش تعطيني 0.5328. بقات ليا لا دارنيير كيستيون ديال نديتيرميني ولا دوني ان انترفال دو كونفيونس سونتري autour de la proportion dans lequel la proportion d'un échantillon de taille 500 tiré au hasard sera située dans 99% des cas. نفس لا كيستيون نفس الطريقه كنتعامل معها. فاشنو كندير؟ اول حاجه كنديتيرميني الفا. قلنا بان الفا كتساوي واحد ناقص هذيك لا فالور او ديك لا بروبورسيون ديال دو شونس لي قال لي. دونك قال لي 99، دونك هي 0.99. دونك الفا راه غتكون هي 0.01. الو من بعد كنكالكيلي واحد ناقص الفا على جوج. فواحد ناقص الفا على جوج غتساوي واحد ناقص 0.01 على جوج غادي تساوي 0.995. الوغ من بعد ما كالكليت واحد ناقص الفا على جوج كنحط مباشرة اولا كنمشي نقلب على يعني لا فالور اللي عطاتني 0.995 بلا لوا نورمال سونتريدوش بهاد الطريقة هادي. دونك كندير اف ديال اي ديال واحد ناقص الفا على جوج كتساوي 0.995. يعني اف ديال اي ديال هادي نفسها 0.995 كتساويها هي نفسها. فاشنو هي لا فالور في الطابلو اللي عطاتني 0.95؟ خصني نمشي نقلب عليها. عندي هنايا دو فالور دونك غتكون كومبري هاد لي دو فالور. عندي 0.9949 وعندي 0.9951. كيف ما سبقت قلت لكم في الفيديو اللي فات راه ماشي مشكل سواء خديتي اللي قبل منها ولا اللي بعد منها غيتحسبوا لك بجوج مصحاب. دونك المهم تاخذ وحده من هاد لي دو فالور هادو ما تاخذش وحده اللي بعيده عليها. دونك ناخذ 0.9951. الو ملي كناخذ هادي شنو خصني ندير دابا؟ خصني نشوف اشنو هو لو نومبر اللي عطاني 0.9951. فخصني نرجع باللور. دونك هنا غتكون عندي 2.5. دونك من هاد الطرف غناخذ 2.5 وكنكمل الفاصله ديالو من الجهه الفوقانيه. دونك هنا غتكون عندي 0.08. دونك العدد اللي عطاني 0.995 بلا لوا نورمال سونتري ريدويش هو 2.58 يعني 2.58. الوغ كنقول اف ديال 2.58 هي اللي كتساوي 0.995. دونك هذا راه يعني هذاك العدد اللي كنقلب عليه راه هو 2.58. مني كنلقى اف يعني هذيك اي ديال واحد ناقص الفا على جوج فكنجي نعوض مباشره في هذيك لا فورميل. دونك غتكون عندي بي بار دونك كنقول بانه الانترفال دو كونفيونس غيكون عندي هو بي بار غتكون عندي بي اللي هي 0.75
0.75 ناقص يو ديال 1 ناقص ألفا على 2، فراه هي اللي لقيت دابا هي 2.58 مضروبة في غاسين ديال بي فوا كيو سور ان، راه هي اللي كالكيليناها ولقيناها 0.02. والطرف الثاني راه غتكون عندي 0.75، هنا كتولي زائد 2.58 في 0.02. وكنحسب هاد لي دو فالو هادو كتعطيني الانترفال اللي غتكون فيه بي بطبيعة الحال ا 99% دو شونس اولا دو كا كيف ما قال لي. نفس السؤال يعني غير الكلمة اللي مبدلة. الوغ هادو الا كالكيليتيهم هنا غتعطيني 0.6984 وهنا غتعطيني 0.8016. دونك هذا هو الانترفال اللي غتكون فيه بي بار ا 99% دو شونس اولا دو كا. دونك كانت هذه هي لا بارتي نيميرو 2 والاخيره في هذا الشابيتر هذا. راه الشابيتر اللي هو ساهل كيعتمد بزاف على انك تكون فاهم لي لوا مزيان، دونك تكون فاهم الطريقه ديال التخراج ديال لي لوا باش تكالكلي لي بروبابيليتي، هذا هو الاهم فيه. اما هو يعني كشابيتر راه فيه غير دوك جوج ديال لي فورميل اللي حطينا، كيفاش كنحسبوا يعني كيفاش كنتعاملوا مع لي موين لي فورميل ديالها، وكيفاش كنتعاملوا مع لي بروبورسيون لي فورميل ديالها حتى هي، ولي زانترفال دو كونفيونس كل وحده عندها الانترفال ديالها راهم كيتشابهوا. فحاولت انني نقسم ندير هذا التقسيم هذا باش نشرحوا كل حاجه يعني بوحدها في فيديو بوحدها، وناخذوا فيها امثله مزيان باش نفهموها مزيان. فغادي تكون هذه هي لا بارتي الاخرى في هذا الشابيتر هذا. غتبقى لنا الشابيتر نيميرو 3 ديال ليستيماسيون غادي نديروه ان شاء الله من بعد.